الامه. الناس كتطالب من اجل مطالب اللي هي من حقها واللي هي حق مشروط على اي دولة تعطيه للشعب ديالها في اي دولة في العالم. وصلنا لهذا ال niveau باش نعطيو للشعب ديالنا داكشي اللي باغي. الحكومة مستعدة قالت لك تجلس مع هاد الناس، تسمع لهم. ما عندها ما تجلس، الحكومة خاصها تحط الاستقالة ديالها وتمشي. وحنا كنطالبوا باسقاط الفساد، والله الوطن الملك. القى حتفه زعما في وجده. ويلي كيفاش زطموا القى عليه؟ حتفه زعما توفى. لا، واش زطموا عليه ولا كيفاش زعما، كيفاش طرا؟ انفلات امني، انفلات ما تعرفش زعما، وهذا الشيء ما بغيناش يوقع، وهذا الشيء اللي ما كناش باغيين يوقع، حنا ما بغيناش هذا الشيء يوقع. وجده حتى هي دابا فيها مشاكل، راه خاص بجهد الله. حنا كنت عندنا وبالله عز وجل اولا في هاد البلاد. عليه في حنا كنت عندنا بالله عز وجل اولا في هذا الوطن العزيز، كنت عندنا وبالله، ثم الشعب ديالنا العظيم، ثم الملك ديالنا الله يشافي لنا جلالة الملك. اذا خاص التغيير في هاد 48 ساعة اللي جاية. خاص هاد الحكومة توضع الاستقالة ديالها بالاكمل وتجي وجوه جديدة اللي تخدم هاد الشباب، لان راه كاين شباب، لان راه تلاقى لكم جيل قديم فاهم وجيل جديد طلع فاهم. ما بقاش داكشي ديال كيجي جيل فاهم كيجي جيل مكلاخ جيل فاهم. دابا تلاقى جيل قديم، génération قديمة فاهمه مع جيل جديد طالع فاهم. راه خاص التغيير، وحنا كنطالبوا باسقاط الفساد، والله الوطن الملك. هذا هو الشعار ديالنا في هذا الوطن العزيز. هادشي اللي كاين. ضربوهم بشي. الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم، الله يرحمهم. قال لك اكادير، وجده، زعما ما شوف هما كاين شي واحد، ما كاينش شي واحد بعدا اولا زعما قبل ما ندويو على المطالب، ما كاينش شي واحد غيبغي البلاد والضرر، ولا غيبغيها تكون خايبة، ولا غيبغيها تدمر. ثم الناس كتطالب من اجل مطالب اللي هي من حقها واللي هي حق مشروط على اي دولة تعطيه للشعب ديالها في اي دولة في العالم. وصلنا لهذا ال niveau باش نعطيو للشعب ديالنا داكشي اللي باغي، لاننا ملي كنشوفوا مركبات زوينين، كنشوفوا طرقات زوينين، كنشوفوا اوطيلات زوينين، كنشوفوا سبيطارات ديال الحكومة زوينة، ديال الدولة زوين، privé، هذاك ال privé كنشوفوه زوين، كنشوفوا مطارات زوينين، كنشوفوا، راه بغينا نشوفوا حتى هادشي اللي خص الشعب باش عادش يشوف داكشي، هذه حاجة عادية، لانه لما شاف صحته وهادشي زوين والشعب واكله، راه هذه راه باينة صاحبي، هذه راه باينة صاحبي. بغينا كلشي يكون بخير الحمد لله، كلشي يقدر يتمدرس، كلشي يقدر يمشي للسبيطار. هادو مطالب زوينة صاحبي، راه بقات غير في la manière، راه بقات في الطريقة. دابا الا طريقه باينة، بدينا نشخشخو، بدينا نضربو، بغينا نهرسو، راه نهرسو المواطنين وحده اخرين اللي خدموا على داك الشيء صاحبي. لا، الناس المرة الاولى فاش خرجوا ما شخشخوش، اذا 48 ساعة او 42 ساعة كافيه باش زعما الناس المعنيين بالامر يوصلهم ال message، يكون تدخل باش ما تكونش انفلاتات اكثر، لان راه ما يزيد داكشي غير طين بله. راه هذا هو المشكل اللي ما بغيناش نوقعوا فيه خويا، ما بغيناش نوقعوا فيه كشعب مغربي، كمملكه عزيزه وغاليه وشرفاء وكرماء، كهذا الشعب ما بغيناش يكون هكا، ولا هاد الدولة العزيزة. الحكومة مستعدة قالت لك تجلس مع هاد الناس تسمع لهم. ما عندها ما تجلس، الحكومة خاصها تحط الاستقالة ديالها وتمشي. ما عندها ما تجلس، ما بقى فين تجلس، ما بقاش الوقت فين نجلسوا. هذه رسالة للشعب بان نتوما اللي عندكم الحق باش تحيدوا هاد الحكومة. اما جلاله الملك الله يحفظو لنا والله يشافيه، راه براسو راه موظف عند هاد الشعب، راه خدام عند هاد الشعب، راه كيتخلص من فلوس هاد الشعب. وحنا الله الوطن الملك، وكنبغيو جلاله الملك والله يشافيه لينا.